السلام عليكم حباب ديالي، كيف دايرين؟ ان شاء الله تكونوا دائما بخير وعلى خير. كيف ما كتشوفوا اليوم جبت لكم الفيديو الثاني ديال C&A اللي فيه بيجامات اخرين جداد. شي حاجة هي اللي حطوها في ديسمبر، يعني النهاية ديال السنة. هاد البيجامات الحنان رطيطبين، فيهم هاد القليبات زوينين، رطيطبين، الرجيلات ديالهم واسعين، ما فيهمش لاستيك من التحت. كاين فينا اللي ما كيبغيش يلبس البيجاما بلاستيك من التحت ولا مجموع رجيلات. هاد سنوبي حتى هو زويون حلو كيف ما كتشوفوا في ال gris، والرجيلات دايرينهم مجموعين، يعني جاو كذلك زوينين. كيبقى داك الشيء كيف ما انت كتبغي تلبسي البيجاما واسعة ولا مجموعة حسب الرغبة ديالك. لالا هنا كتشوفي هاد البيجاما هادي، هاد ال blanc cassé حتى هي خلطوها مع هاد ال gris، جات غزاله في الشكل ديالها. انا مهم البيجامات ديال C&A دائما كيعجبوني من ناحية ديال الثوب، من ناحية ديال ال qualité، يعني دائما كاينه ال qualité، واخا كتصبنيهم ما كيشربوا ما كيقصروا ما حتى شي حاجة. هذه يعني كنقولها عن تجربه خاصة. كاين هاد le rouge هذا حتى هو جا رائع مع هاد le noir، دايرين فيه هاد النقيطات ديال اسبرو غزالين فنين. من الناحية ديال الثوب، هذا ثوب ديال المبرة رطيطبين حنانين. كذلك حاطين هنا هاد البيجامات ديال القطن حتى هما رجيلاتهم واسعين، فيهم هاد النقيطات، يعني تقريبا البيجامات كلهم لا لاحظتي فيهم هاد النقيطات ولا القليبات، عطيهم واحد المنظر زوين، ويعني حتى الفصاله ديالهم غزاله واسعة ويعني مريحه في اللباس ديالها في الناس، ويعني وحنينه. هاد le beige حتى هو جا زوين sport. بالنسبة للقليبات شنا قبل كان في داك التويب رطيطب وحنين، دابا هاد المرة حطيناه في هاد التويب ديال القطن، رجيلات مجموعين. البيجامه اللي درنا في اللي بينا في الاول كانوا رجيلاتها واسعين والثوب مختلف. كاينين هادو حتى هما ديال القطن زوينين بهاد اللوينات، هاد les motifs، يعني شي حاجة اللي هي زوينة ورائعة. هاد le rose حتى هو. وكاينين بيجامات اخرين اللي هما دايرينهم دابا حاطينهم في ال solde، فيهم هاد النجيمات هادو زوينين حتى هما ديال القطن بالصديفات من الفوق، وفيهم هاد ال bleu حتى هو، حتى هما soldés. هادو الثوب ديالهم دايرين بحال الحرير، ساتان زوين غزال. كاينين هاد ال gris هذا حتى هو بالقطن ورجيلاتهم قطن، ولكن داخل فيه بحال شوية ديال الحرير، كيجيو غزالين صديفات. كاين اللي كيبغي يلبس بيجاما يعني كنقولوا فيها الهمه، كتجي غزاله. حاطين هاد البنيورات حتى هما في ال solde. كاين هاد le rouge وكاين le vert اللي شفتو قبل، زوينين يعني ال peignoir ات ديال الصباح تلبسيهم في الصباح خفيفين. وغادي ننتقلوا لل peignoir ات كذلك اللي كيبغي يلبس شي حاجة سخونة. هادو كاينين في القصار حتى الركيبات كيتلبسوا، يعني قبل كانوا حاطينهم طوالين حتى لتحت، دابا ما بقاوش كاينين موجودين عندهم في المحل. كاينين هاد القصار هادو فيهم هاد اللون هذا ال gris، وكاين هاد ال saumon. ما نساوش ما ندوزوش هاد المخطط هذا كيجي غزال ديال الفلانيل حتى الركيبات. وهاد le vert هذا حتى هو زويون مخالط مع le rose كيجي هائل. اللوينات بعدا كلهم زوينين وكلهم كيعجبوك، ما كاينش شي وحده كتجيك حسن وحده، كل وحده فينا عاد تلبس الذوق اللي كتبغيه. كاين هاد ال peignoir ات حتى هما ديال القطن فنين، فيهم le vert وفي هاد الباج حتى هما عجبوني. المهم انا اي حاجة راقتني تما وعجبتني صورتها لكم باش تشوفوا يعني الاختلاف ديال الشكالات وديال اللوانات. هادو فيهم القبيبات من اللور اللي كيبغي يلبس ال peignoir بالقبيب يسخن به الرويس ديالو، حتى هما زوينين. من الناحية ديال ال qualité ات موجودة في C&A في البيجامات في ال peignoir ات، هذا يعني عن تجربه خاصة كيف ما قلت من قبل. هادو كاينين كذلك ديال المبره، فيهم هاد الغي يعني الريم زوينين، شوفوا كيفاش كيجيو في الفصاله ديالهم غزالين. ما نساوش هاد القليبات هادو حتى هما بالسريولات كيجيو رائعون، وفيهم اللي بلا سراول اللي كيتلبسوا بلا سراول حتى الركيبة كذلك حاطينهم غزالين، ها هما كتشوفوهم في الفي وبلا سراول. فيهم اللوينات كاملين، فيهم هاد الزيتي، فيهم الموف، فيهم ال gris، يعني بزاف د اللوانات كيف ما بغيتي تختاري نتيا لالا. وكاين هذا سنوبي حتى هو زوينين مخطين غزالين في ال gris. هاد المخدات الا تفكرتوا كنت صورت لكم في الفيديو الاول، كانوا كيديروا وقيله شي 17 الاورو ولا 18 الاورو. دابا راهما دايرينهم في ال solde، اللي بغات شي وحيده ولا جويجات يعني الديكور ديال الدار تمشي تاخذهم دابا من سي اون ا، راه موجودين. هاد البيجامات هادو حتى هما رائعين في le rouge مخطين فنين. وهاد البنيورات هادو حتى هما خفاف ديال القطن، فيهم ال gris و le blanc، فيهم كيكون بعض المرات حتى le bleu، زوينين بزاف. هنا ما نسيتش لكم هاد الجناح هذا حتى هو صورته، تشوفوا هاد المخطين. دابا انا درت هنا واحد الجولة صورت لكم يعني تقريبا البيجامات اللي بالكمام، البيجامات اللي صيفيين شوية خفاف، حيت فينا اللي كيلبس البيجامه بالكمام، كاين اللي كيلبس خفيف ما كيبغيش الكميمات في الليل. يعني انا هنا كندير لكم واحد الجولة غير نعطيكم فكرة وتشوفوا اللوينات وتشوفوا الشكيلات اللي موجودين. كاينين هادو حتى هما فيهم الشبيكات في العنياق وفي اليديدات، كيجيو غزالين classe. وتساراو معايا شوفوا هاد اللوينات، هاد الشيء غزال رائع بدون نقاش. هنا ما سيت لكمش واحد الجانب اللي حنا عندنا السيدات مهم جدا، هما الملابس الداخلية. الملابس الداخلية اللي بغا دابا تهلا في راسها تمشي للسي اون ا، يعني الاثمنه يعني والشكيلات واللوينات في الملابس الداخلية كلها زوينة، وانتم تمتعوا وشوفوا مع راساتكم. اللي بغات شي لوين، اللي بغات شي شكيل، اللي بغات شي حاجة اللي كترتاح فيها في اللباس ديالها تمشي للسي اون دابا راه هي كاينه موجودة. ال solde يعني موجود في الملابس الداخلية، اللوانات اللي بغيتو 50%، كتشوفوا هانتوما كلشي دايرين له 50%، اختاري اللي بغيتي. لا نخليكم تمتعوا باللوينات والشكيلات. وهنا غادي صورت كذلك واحد الجناح دايرين فيه ال solde، يعني في كل شيء، يعني البيجامات، اللباس ديال برا، اللباس ديال الدار، البينوارات، يعني واحد الجناح خاص عندهم فيه 50%، اي حاجة موجودة فيه. اللي بغات شي حاجة تختارها تمشي لهذاك الجناح هذاك يعني وتلقى داكشي اللي هي كتقلب عليه وبالثمن ديال 50%. المهم انا حاولت ما امكن ندير واحد الجولة خفيفة معكم هنا تشوفوا هادشي اللي كاين دابا في ديسمبر، يعني قبل ما يدخل 2023، وتشوفوا شنو كاين يعني موجود عند سي اون ا من الملابس الداخلية، من البينوارات، من البيجامات. يعني اكتفيت على هاد الجناح ديال السيدات باش كل سيده فينا تختار وتشوف وتستمتع بداكشي اللي كاين دابا. كنتمنى يعجبكم هاد la vidéo هذا، الا عجبكم خليو لي واحد ال like، واحد ال commentaire، طلوا لي على الانستغرام كما كنطلب منكم دائما، والله يجازيكم بالخير لما تشاركوا هاد القناة هذه باش دائما ان شاء الله يوصلكم نتوما الجديد ويوصل الحباب ديالكم والاصدقاء ديالكم الجديد ديالي دائما. شكرا لكم، تهلاو في راسكم، وان شاء الله تدخل عليكم هاد السنة بالصحة والسلامة. الى اللقاء حتى الفيديو اخر ان شاء الله. bye bye.